اهلا بكل اصحابي. النهارده ان شاء الله هتكلم معاكم على برج الاسد. اهلا بيك يا صاحب برج الاسد. النهارده هقول لك توقعات شهر مايو على المستوى المادي، على المستوى الاجتماعي، على المستوى العاطفي. يا ريت قبل ما ابدا الفيديو اللي لسه ما اشتركش معايا في القناه يشترك عن طريق زرار اسفل الفيديو مكتوب عليه اشتراك او سبسكرايب، هتدوس عليه وتفعل الجرس عشان يوصلك مني كل فيديو جديد. برج الاسد يمكن هتكون عامل ازاي او الطاقه بتاعتك عامله ازاي في شهر مايو؟ اديك كده الخطوط العريضه. يعني انت حبيس افكار معينه، يعني انت في قيد عليك، انت يعني مقيد نفسك يا برج الاسد. وفي نفس الوقت عندك استغلال، وفي نفس الوقت عندك تغيير، والتغيير ده انت كارهه. يعني في تغيير هيحصل والتغيير ده انت كارهه. طب ده معناه ايه كله؟ اولا كده برج الاسد، اول حاجه احب اقولها لك يمكن على مستوى حالتك النفسيه بقى، او على مستوى الاجتماعي بتاعك. انت زي ما بقول لك حبيس افكار معينه. المفروض ان انت عندك بدايه ونهايه، في مرحله كده لازم تنتهي خالص عشان خاطر مرحله جديده تبدا، لكن انت حابس نفسك في سجن افكار، في افكار معينه ما بتشيلهاش من دماغك، بتفكر دايما ممكن في حاجات كلها ممكن تبقى حاجات مضايقاك، حاجات مشاكل، خلافات ممكن تكون انت بتمر بيها او مريت بيها. الحاجات دي كلها لسه انت محبوس جواها، يعني حاطط نفسك كده في دايره مقفوله ما طلعتش منها برج الاسد. لكن عايز اقول لك بالرغم من ده كله عندك تغيير. طب التغيير ده هيبقى عامل ازاي؟ التغيير دوت هينهي مرحله ويبدا لك مرحله جديده جدا. طب انت هتبقى عامل ازاي في التغيير دوت؟ هتبقى كاره التغيير وخايف منه جدا، مع انه التغيير دوت هيكون في صالحك جدا يا برج الاسد. يعني انت هتكون خايف من التغيير اللي هيحصل في حياتك دوت، ومتضايق منه ومش عايزه يحصل، لكن هي حاجه كده هتبقى غصب عنك مش بمزاجك. يعني التغيير اللي هيحصل ده هيبقى تغيير غصب عنك، هتبقى انت مجبر عليه. يعني مش انت اللي بتسعى له، او انت اللي يعني مهتم ان يحصل التغيير ده، لا خالص، انت هتبقى مجبر عليه يا برج الاسد. برغم كده هو هيحصل، يعني التغيير ده هيحصل. طب هيكون عامل ازاي؟ هيكون تغيير ايجابي جدا في مجريات حياتك كلها يا برج الاسد. يعني بعد ما يحصل التغيير ده وتحس بالايجابيه، هتقول انا كنت قلقان من ايه او كنت خايف من ايه، لا ده انا وضعي كده افضل بكتير جدا من الوضع اللي فات. طب موضوع الاستغلال اللي احنا بنتكلم فيه حواليك، يعني بعض الاصدقاء للاسف الناس دي مش بتحبك، الناس دي بيهمها مصلحتها وبس. يعني الناس دي هو كل اللي بيهمهم مصلحتهم، بيحاولوا يستغلوك. يعني في كده نوع من انواع الاستغلال ايا كان. ايه الاستغلال يا جماعه اللي ممكن انا اكون بتكلم عليه؟ يعني مثلا في استغلال مادي، في استغلال عاطفي، في استغلال جسدي. انواع الاستغلال كتير جدا. شوفوا مين حواليكوا، وكل واحد يعني طبعا ليه قصه. الكلام دوت ممكن يكون ماشي على قصته او على الناس اللي حواليه او على الدايره اللي حواليه. فعشان كده بقول لك احذر من الاستغلال يا صاحب برج الاسد ده من ناحيه الاصدقاء، لان حواليك فعلا بعض الاصدقاء للاسف منافقين. يعني قدامك بوش ومن وراك بوش تاني، وهم في الاخر هم مش هيهمهم غير مصلحتهم، مش اكتر ولا اقل. طب ايه تاني بالنسبه للاسره مثلا والعائله؟ هتكون الامور هاديه، هتكون الامور مستقره، يعني الامور هيبقى فيها تحسن. لكن تحذر بقى من عصبيتك الزياده وردود افعالك. يعني انت حبيس بقول لك افكار معينه ممكن تكون مشتته دماغك شويه، ممكن تكون تخليك تفكر كتير. انت اصلا بطبيعتك عصبي فهتكون متعصب بزياده. خد بالك من عصبيتك الزياده، وخد بالك من ردود افعالك يا صاحب برج الاسد. كل اللي اقدر اقوله لك في النهايه ان يعني حاول تكون متمسك بطموحك واحلامك واهدافك اللي انت عايز توصل لها. الحاجات دي كلها يعني واضح جدا انك تقدر توصل لها، يعني بالفعل انت فعلا يعني لو صممت عليها انت تقدر توصل لها. فما تخليش حاجه ترجعك عن الاهداف اللي انت عايزها يا صاحب برج الاسد. ده يمكن على المستوى الاجتماعي او على مستوى حالتك النفسيه. طب بالنسبه للحاله العمليه لاصحاب برج الاسد، لاصحاب برج الاسد عايز اقول لك الموضوع برضو ماشي في طاقه التغيير والتجديد والحاجات الايجابيه كلها. يعني الحمد لله ما عندكش اي حاجه وحشه يا برج الاسد. مبدئيا كده في بعضكم كده في كلام او مع حد مثلا او مع بعض اشخاص، او عرض عمل جديد، في حاجه جديده انت بتتكلم فيها. يعني مثلا ممكن يبقى جاي لك عرض عمل جديد، او هتعمل مشروع جديد مع حد معين، داخل في حاجه جديده، بتتفاوض على شيء معين، بتتفاوض ان انت تشتري حاجه معينه. الحاجات دي كلها يكون فيها خير كبير جدا ليك يا صاحب برج الاسد. اعرف ان في شهر مايو اي نوع من انواع التغيير هيكون في صالحك جدا. يعني اللي عايز يبدا مشروع جديد يا جماعه الموضوع هيكون في صالحه جدا. اللي لسه هيبدا في عمل جديد الموضوع هيكون فيه يعني فتحه خير عليك. عايز اقول لك يمكن القراءه ظاهر فيها ان انت عندك باب رزق جديد، في باب رزق جديد هيتفتح لاصحاب برج الاسد. من ناحيه الماديات عندك ماديات هتجيلك، وعندك كمان شخص بيدعمك. يعني في شخص كده هتلاقيه واقف معاك وبيدعمك بكل قوه. الشخص ده ممكن يكون صاحب مقرب، ممكن يكون والد، والده، اخ كبير،
ممكن يكون مدير ليك في العمل وبيساعدك وبيدعمك، فانت عندك شخص برضو بيدعمك وواقف معاك. قراءة ماشية في ناحية إيجابية كبيرة جدا في خلال شهر مايو. حاولوا يعني تستثمروها يا جماعة، لأن يعني الموضوع كله متشاف إن اللي عنده مشكلة أو مشكلتك إيه في شهر مايو؟ مشكلتك هي نفسك، مشكلتك هو تفكيرك، مشكلتك هو إحساسك الداخلي. هي دي المشكلة اللي عندك، لكن المشكلة مش في مجريات الأمور اللي ممكن تبقى دايرة حواليك أو حتى في الأشخاص اللي حواليك، لا، هي المشكلة عند صاحب برج الأسد في خلال شهر مايو. انت حبيس افكار معينه، للاسف ممكن تبقى في بعض الاوقات افكار يعني تديك طاقه سلبيه. في نفس الوقت في حاجات كده المفروض تنتهي وانت قلقان ان هي تنتهي، ولو انتهت دي هتبقى في صالحك، وانت للاسف يعني رافض ان هي تنتهي. الحاجات دي كلها تخص مين؟ تخصك انت، يعني تخص تفكيرك انت مش اكتر ولا اقل. انما الامور حواليك، اي بدايه جديده من ناحيه العمل والماديات هتبقى في صالحك، مشروع جديد في صالحك. الناس يا جماعه اللي بتفكر تشتري سياره مثلا جديده، اللي بتفكر تشتري عقار، ارض، اي حاجه، عايز اقول لك انت يعني هتقدر تحقق اللي انت بتعمله. يعني لو انت بتسعى لكده، انا عايز اقول لك هتوصل لكده، لكن اهم حاجه اجتهد على قد ما تقدر، ما تتنازلش عن طموحاتك، عن احلامك، عن اهدافك. الحاجات دي كلها هتقدر تحققها يا صاحب برج الاسد. فعندك اضافه جديده في حياتك لازم تكون انت مستعد ليها، مستعد ليها بتركيزك، مستعد ليها بتقبلك للتغيير، مستعد ليها باجتهادك، مستعد ليها بطموحاتك ورغبتك. الحاجات دي كلها هي اللي هتفيدك ان شاء الله الفتره اللي جايه. ده يمكن بالنسبه للمستوى المادي او المستوى العملي. على المستوى العاطفي بقى لاصحاب برج الاسد، اصحاب برج الاسد اول حاجه يمكن الطاقه بتاعتك برضه يعني عامله ازاي في الناحيه العاطفيه. في بعض اهمال في الناحيه العاطفيه لاصحاب برج الاسد. يعني انت مهمل العاطفه بسبب ايه؟ بسبب ممكن يبقى العمل، ممكن يبقى بسبب المال. طب الناس مثلا اللي قاعده في البيت ما بتشتغلش، ممكن تبقى يعني مجريات الحياه هي اللي شغلاها. يعني لو مثلا واحده في البيت متجوزه هي قاعده ما بتشتغلش، فممكن تبقى طلبات البيت، الحاجات اللي هي العامه، الحاجات العائليه مهتمه بيها بزياده، بس في اهمال في العاطفه. انت محتاج الفتره اللي جايه من الناحيه العاطفيه بصفه عامه بقى ان انت تكون يعني مدي شويه وقت، شويه اهتمام بالشريك العاطفي، بالناحيه العاطفيه. طب اللي مش مرتبط تقوي علاقاتك. طب اللي من المنفصل يعني عايز اقول لك يعني اهتم بان انت تعمل علاقات جديده. الحاجات دي كلها خدوا بالكم منها. لكن الطاقه العامه في اهمال شويه في العاطفه، اهمال شويه لنفسك. لازم تكون مهتم بنفسك على قد ما تقدر، لازم تكون ظاهر في اجمل صوره، في احسن صوره. الحاجات دي كلها هتحسن من حالتك النفسيه، وفي نفس الوقت يعني انت بتتشاف جذاب جدا والموضوع هيفيدك. فخد بالك من الطاقه دي. يمكن المرتبطين يعني واضح بقى ان المرتبطين، او انا هتكلم على جزئيه معينه، في انشغال بطرف ثالث وفي حيره ما بين شخصين. انت في علاقتين، في علاقه طرف ثالث، انت مع شريك وتعرف حد تاني، والموضوع دوت مشتت ذهنك، مشتت تفكيرك، مشتت يعني علاقتك بالشريك اللي المفروض انت معاه، حتى علاقتك بالطرف الثالث. انت محتار، مش عارف تعمل ايه، مش عارف تختار مين، مش عارف تمشي في انهي طريق، خايف تاخد قرار غلط، خايف تضحي بحد معين فتندم عليه والموضوع يبقى غلط. الحاجات دي كلها لازم تحسمها، يعني لازم تحسموا اموركم يا جماعه، عشان المواضيع دي هيحصل فيها مشاكل، والمشاكل ديت هتؤدي ان انت تخسر كل حاجه. التاخير في القرارات هيخليكم تخسروا كل حاجه. فخدوا بالكم الناس اللي في طرف ثالث، حاول تخرج بقى من علاقه الطرف الثالث دي، وتشوف انت بالظبط عايز تعمل ايه، او تقرر او تاخد قرار بان انت تقطع علاقه من العلاقتين دول. لان الموضوع دوت للاسف زي ما بقول لك هيعمل لك مشاكل ومديك طاقه سلبيه. يعني هو هيعمل لك مشاكل ومديك طاقه سلبيه. في طبعا ناس يعني عايز اقول لك الامور هاديه ومستقره معاهم، والاحوال يعني كويسه، وفي تحسن في العلاقات والكلام ده. لكن احنا بنتكلم انا بتكلم على جزئيه معينه، جزئيه الناس اللي ممكن يكون عندها مشاكل في حاجه معينه. ده يمكن بالنسبه للمرتبط. طب بالنسبه للي مش مرتبط، عندك علاقات، يعني انت في علاقات، لكن انت بتدور على الحاجه اللي تطمنك، بتدور على الحب الصادق، بتدور على الحاجه اللي انت شايف ان هيبقى فيها استمراريه، بتبص دايما لقدام. يعني بس عندك خوف وقلق، يعني عندك خوف وقلق من الحاجات اللي انت مريت بيها قبل كده، وفي نفس الوقت انت قلقان من دخول تجربه جديده. يعني انت قلقان يا صاحب برج الاسد من دخول تجربه جديده، ايا كان بقى انت عندك حد هيرتبط بيك او حد هيعبر لك عن اعجابه. الحاجات دي كلها مش مشكله، او مش حدث يعني ممكن تبقى هي مفاجاه تتقال، لا خالص. هو الموضوع كله زي ما قلت لك، واللي ظاهر من القراءه فيك انت يا برج الاسد. ما تبقاش حبيس افكار معينه، ما تبقاش يعني ممكن تكون مع حد او في حد ممكن يكون بيتقرب منك، وفي نفس الوقت انت بتفكر في حاجات كتير فاتت وعدت.
هي فاتت وعدت. يعني انت ما تفكرش فيها خالص، لان الموضوع ده هيعطلك عن اللي جاي. طول ما احنا بنبص ورانا مش هنعرف نشوف ايه اللي قدامنا. خدوا بالكم من النقطه دي. بالنسبه للمنفصلين، يعني عايز اقول لك عندك احتمالات رجوع قويه جدا للناس المنفصله. يعني عندك احتمالات بان الامور او الناس اللي عندها مشاكل يكون في هدوء الفتره اللي جايه، ويكون في حل للمشاكل دي، يكون في بدايه حوار. بس زي ما بقول لك خد بالك من العصبيه المفرطه، خد بالك من ردود افعالك اللي ممكن تكون قويه. الحاجات دي كلها هتاثر عليك جدا يا صاحب برج الاسد، فحاول تحذر منها على قد ما تقدر. انا مش عايز اطول عليكم، بس زي ما بقول لك نهايه القراءه القصه كلها انت اتحكم في، اعمل كنترول على نفسك، حاول تدي لنفسك طاقه ايجابيه، اطلع من طاقه الافكار السلبيه، ما تخافش من اي تغيير. اللي جاي ان شاء الله افضل. عندكم ماديات وعمل هايله جدا، اي بدايات جديده ان شاء الله تكونوا موفقين فيها. اللي عايز يشتري حاجه هيقدر يشتريها. اهتم بنفسك، اهتم بنفسك على قد ما تقدر، فكر في نفسك، حب نفسك اكتر واكتر يا صاحب برج الاسد. ان شاء الله هتلاقي الفتره اللي جايه افضل بكتير جدا من الفتره اللي فاتت. اصحابي اتمنى تكون القراءه عجبتكم. اصحابي على اليوتيوب اللي لسه مشتركش معايا في القناه يشترك، وان شاء الله اشوفكم في الفيديو الجديد. باي باي.